خوتنا العزاز، هذه هي المنارة اللي جينا على جالها وشقينا على جالها. عجبتني بزاف، من اقدم المنارات في البحر الابيض المتوسط. تاريخ كبير في هذه المناره. كاين واحد البيوت سمعنا بزاف، كاين اللي قالوا مسكونه، كاين اللي قالوا بزاف هضرات هضروهم على هذه المناره. Eh ben انا décidيت في الليل، عندي الضوء، ندخل لهذه المنارة هنايا وين كاين بيبان مفتوحين كامل، ندخل ليهم نشوفوا لا كاين كاش حاجة هكا حركه.